السلام عليكم خياتي، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا ملاح. رانا في الايامات تاع الكاطو تاع العيد، بالصحة والستر والهنا ان شاء الله يا ربي. اليوم جيتكم بوصفه مقروض عادي. انا هذه الوصفة كنت نديرها ومن بعد دوك راهم يقولوا مقروض بريستيج، صافي تطوري في الشكل تاعو ويولي شباب. وصفه سهلة سهلة والمقادير تاعها بسيطة. نبداو ان شاء الله. عندنا الكيله اللي تعبري بها، الا عبرتي ب bol عبري ب bol، عبرتي بكاس تعبري كيما. وهذه الكمية اللي ندير فيها تقطع لك قريب 50 حبه. عندي كيله تاع الزيت وكيله تاع السمن وكيله ما زهر وزوج تاع فرينه bien bombée، كي تشوفي ماهيش ممسوحة عمريها شوية، و la vanille والقرصه تاع الملح. ومن بعد نبداو نلايمو بالسميد تاعنا، كيله وصفه ما فيها والو، و la vanille. نعاود الوصفة: عندنا زوج فرينه وعندنا كيله ما زهر، وانا هنايا عندي هذاك l'extrait تاع مزهر درتو الريحة تاعو شابه شابه، مزهر ماهوش يجي فيه الريحة. وعندي كيله سمن وكيله زيت، ما فيها والو الوصفة تاعنا. نبداو ان شاء الله. نديرو السمن تاعنا تكوني مذوبات ويكون بارد، ونديرو الزيت. وهذه الكمية تقطع لك بزاف بزاف، ولا كان بغيتي تقسميها قسمي العبار تاعنا هذا على زوج هكا، ولا الكيله تاعك صغريها، اللي ما عندهمش العائلة يصغري في الكيله. ونديرو قرصة تاع الملح، وهنايا هذه المغرف تاع la vanille، عمري شوية المغرف باش تجي الريحة تاعو شابه مع المزهر. وديري هنايا قرصة الملح، ما تكثريش، شوية هكا. ونديرو الفرينة، السمن يكون ذايب وبارد، نخلطو هكا. العيد يدخل علينا بالصحة والهنا ان شاء الله. ان شاء الله خياتي يعجبكم الوصفات اللي نديرهم. نكملو هكا ونبداو في السميد. وهنا ندير زوج خمارة، ما تنساونيش خياتي ب les j'aime، ربي يحفظكم ان شاء الله. واللي وصلت حتى لهنا من la vidéo تهبط دير j'aime. هكا خلطوا الخماره تاعنا. دروك هنا في ذي المرحلة نقلعوا ال fouet ونبقاو نديرو في السميد. السميد ها وينه، السميد ما يكونش خشين بزاف تاع المقروض، سميد متوسط. هنايا نبقى ندير في السميد انايا هكا، بسم الله، غير بشوية. هكا نديرو السميد. وصفه ناجحة 100%. هكا وهنايا لازم السميد تاعك تخلط مع الفرينة هكا. وهنايا راكم تشوفوا كيف دايرة العجينة، ما تقويش السميد، السميد عيطه. هنا شوفي العجينة ميدمه، هذه هي هكا، وتخليها جارية شوية هكا، السميد تسيبيه يشرب. هذيك هي العجينة تاعك، ما تقويش السميد، السميد قوي عيطه كاع. هاك تشوفي فيه هنا راني مخليتها جارية. شوف دوك انا غطيها ب sachet هكا، ما ديرش كتانه، غطيها ب sachet وخليها واحد الساعة هكا كلها. كي ترجعي ليها تسيبها شربت، تسيبها هذيك هي. الكاس الاول هنا العقد تاعنا. عندنا الثعبار، ثعبار كاوكاو. انا درت الكاوكاو محمص تجي البنه تاعو شابه. الثعبار، ونديرو هنايا نص عبار سكر، ندير نص كاس سكر هنايا. وهنايا في هذه المرحلة كاين اللي يبغي القرفه، كاين اللي يبغي la vanille. انا ندير القرفه، بنه تاعها تجي شابه، ما تقويش بزاف. خلطيه هكا، ونديرو مغرف تاع سمن ولا زبدة ولا ليمون مازح، شوية سمن ولا زبدة هكا. سمحوا لي خياتي على الحس تاع الكيكوطه، راني مع الصباح وراني راميه الحريره تاعي هكا، نقص شوية على روحي. راكم عارفين التعب تاع الكاطو كامل. راميه شوية حريره. وهنايا نلمو العقدة تاعنا بمزهر. هذه الوصفة هايلة، يجي المقروط تاعها شباب شباب بزاف ويجي معسل. وكاين المقروط تاعنا تاع بكري اللي باين هكا. وهنا تخلطي هكا حتى تحسي بلي داك السكر تاعك بدا يذوب. ها شوفي حتى تحسي بلي تعسل. ها شوف وهنا خياتي نبدا في التشكيل تاع المقروض تاعنا. هنا ديري كويره تكون صغيرة شوية على حساب هذا ال moule، وديري فيه وسطها العقدة، وديري كويرات كامل كيف كيف باه يجيك الشكل تاعهم كاع كيف كيف. وهنا تدركي فيه هذا ال moule، هذا ال moule شباب شباب بزاف، والشكل تاع المقروط تاعك يجي شباب. تدركي كيما هكا وتخرج لك الحبة، تخرج شابه هايلة. ما تكثريش العقدة بزاف بزاف. هاك تشوفي هنايا، وتسقمي له هذوك الحواشي من تحت. وهنا نيشي على الكوشة المقروض هذا في السميد، في المقروض تاع السميد يدي طياب في الكوشة. تنقصي الكوشة وتخليها تحمى مليح مليح. وهنا عاودت وريتكم حبه واحدة اخرى. دهن ال moule تاعك بالزيت، الخطرة الاولى شوية غبنك من ما تكونيش دايرة له الزيت، ومن بعد كي تبداي تخدمي خلاص صاي توالفيه، تبداي تخدمي فيه والشكل تاعو يجي شباب شباب بزاف. تدوركي كيما هكا، ومن بعد تخرج لك الحبة هكايا. نكمل كاع الكمية تاعي اللي عندي. هاك تشوفي جاية شابه وما يغبنكش في الخدمة وجاي هايل. انا يعني كملته كامل، وني شاعله الكوشة هنايا حتى تحمى مليح مليح. بعد ديري المقروط تاعك وتحمريه، لازم تحمريه ما تخليش ابيض بيطيب من الداخل. وانا يا خيتي نوريتكم الوصفة تاعنا جاهزة هنايا. المقروط تاعنا شوفوا طاب احمر احمر هايل، وديكوريتي هنا بشوية جوز وشوية كاوكاو مع حبيبه لوز. جا شباب شباب هايل، جا الشكل تاعو راقي، جا روعه. وقطعت لي 47 حبه تاع مقروض، جا روعه. ان شاء الله تعجبكم الوصفة خياتي، وما تنساونيش ب les j'aime. وهنا راكم تشوفوا فيه جا الشكل تاعو شباب، جا شباب بزاف. انا نقسم لكم حبه باه تشوفوا الشكل تاعها من الداخل، جا معسل معسل، جا روعه. انا بنتي راهي تقسم لكم، شوفوا الشكل تاعو كيجي من الداخل ويجي شباب بزاف. وفي الاخير نقول لكم مع السلامة، وتهلاو في رواحكم وتعيدوا بالصحة والهنا ان شاء الله يا ربي.